ها هي المثقبه تاعي واجدة بعد ما طيبتها. لكم وصفه خفيفة وبنينه كيما العادة، واللي هي بيض مكفت. La purée. بطاطا هذه. يعني ماشي مكلف كي درت اللحم مكفت. السكسو تاع الشعير بالحوت. هذه انت كتاكلوا هادشي نتوما. هي وصفة تقليدية جيجلية معروفين بها حنا في جيجل. والله تذوق، والله ما تحنتني، والله ما نذوقها بالله ولا جات فمي. هو السكسو بالسردين من بعد ما حطيته في صحن. تمالي انا والدني كان بودي. وهكا كما تشوفوا الكسكسي بالقرنيط نتاعنا حضر، بسم الله ما شاء الله، ريحه قد ما نحكي لكم وبنا، يعني بالحق بجا بنين بنين على الاخر. اش هذا؟ اليوم جبت لكم وصفه تقليدية جزائرية بحته قديمة قديمة، يعيطوا لها مخ الشيخ، version تاع مخ الشيخ، d'accord؟ اللي تحب مستعجلة تحب تشوفها. والآن نقدم لكم مزيت ساجي. طبق تقليدي عاصمي هو سكران طايح بدروج. نعم إنها المخدرة. يعني دويرات صغار، هذه دوك نديرو دويرات غير صغار صغار كيما راكم تشوفوا، دويرات صغار. هي وصيدي ليها كيما هكا كيما هكا، ما عليك والو، هي وصيدي كيما هكا وصيدي. عليكم ولادي كيفية طلبوها لي تاع مكفن في حجر يما. يما كفن في حجر يما، هذا ديريها بكيفية بسيطة. عندك مقارون فيه فرماج، فيه لحم مرحي، فيه معدنوس، فيه كلش، تفرغيه في المعارك تاعك كما راك تشوفي هكذا، وتكفنيه. ها هو، وتحطيه هنا. انا عندي نص تاع دلاعه عطيتها للدجاجات نقاوها لي مليح مليح بارك الله فيهم، ومن بعد غسلتها ودوك نحط فيها la recette تاعي. ها هو نحط فيها المعاركه تاعي مكفن في حجر يماه. الوصفة تاعنا مخ الكذاب. واحد ما يسماش فرانك، اللي يسال يجي يخلص. تكذب تخدع في روحك. كذاب راهي واجدة، شهيتكم في الجنة. المخ الكذاب غادي تكلي راكي تاكلي في المخ، ولكن انتيا ما غاديش طيبي المخ. الكمون والحرور واثقة من نفسها، مش واخد بالك. والملح عطفوا عليها طارت في السماء.